عندي اخوان جرارق وكلهم طيبين، يعجبوك ديما يوم الحوبة متحدين. أكرم يا صديقي الغالي مشتاقين، شالتنا الظروف حرمتنا شوفة العين. الراجل اللي باشر بالحديث الطيب، عمر الغالي معروف الزعيم الطيب، في الحوبة حاضر وفي المكان قريب، كرم يخلي عقل الضيف براه يشيب. أبو محمد سلام طبعا كبير الغوم، زعيما يحلحل المشبوكة في كل يوم. محمد ابنه أخويا الما بيجيب اللوم، فاقدكم حلف إلا القدم ما حكوم. محمد يا زعيم يا غالي مشتاقين، حلف أسبوع براكم عندي كالسنتين، ليكم شوقي ولا شواق معاها حنين، بإذن الله نرجع ليكم الغاليين. أبو أحمد وصي الغالي ابن العم، ليك أشواق يا ذراعي اليمين حرم. بعد ما كنا نتقاسم شقاوة الهم، شالتنا الظروف فرقت رجال كم كم. مجد حليله طول من ديارنا اختفى، حليله القلب أبيض ثم مليان صفا. أخوي رفيقي كذاب اللي بيقول لك جفا، كم حلحل مشاكل وكم مسامح وعفا. أيمن شيخنا طبعا في مراكز الدين، بحرا صدره واسع وقلبه صافي حنين، لا بيعرف يكذب لا بيسب الدين، في حفظ الله أخوي الغالي ياسين. محمد يا زعيم الغار رسيد الناس، ليك أشواقي لا بتنعد ولا بتنقاس. بعد القعدة والونس المع الإحساس، شالتنا الظروف درب المواجهة غاس. تحياتي ومعزتي لكل أصدقائنا وأصدقاء أحمد الحساني، دمتم في أمان الله. كل الجديد والحصري على قناة أبو مساني.